أول ماتش للأهلي في الدوري 1948 بداية الحكاية. لو رجعنا بالزمن لأول موسم في الدوري المصري سنة 1948 هنلاقي إن الأهلي دخل البطولة دي وهو عينه على إنه يكتب التاريخ من أول يوم. وفعلا أول ماتش للأهلي كان قدام نادي اليونان السكندري، والمارد الأحمر عمل عرض كروي قوي وكسب بخماسية نظيفة. اللي ما يعرفوش كتير إن أول جون للأهلي في بطولة الدوري جابوا اللاعب الكبير أحمد مكاوي، وده بقى أول اسم يتكتب في سجل أهداف الأهلي في المسابقة. الجول ده كان مش مجرد بداية ماتش، لكنه كان شرارة لمشوار طويل من البطولات والأمجاد اللي الأهلي مازال بيكمل فيه لحد النهاردة. من يومها الأهلي عارف إزاي يسيطر على الدوري، وبقى الرقم الصعب في الكرة المصرية واللي أي فريق بيخاف يقابله. والماتش ده لحد دلوقتي علامة مهمة في تاريخ القلعة الحمراء، لأنه كان البداية الحقيقية لمجد ما بيخلصش.